معليش، واخا يكون عندك اطفال صغار ممكن تخدموا. خاص النظام. الله يحفظكم الناس اللي كيدعيو معايا كيف ما كدعيو معايا، الله يعطيكم الخير كله ان شاء الله. صافو الله ودي bien sûr syndrome de Stockholm، قراو واحد المرة راه هضرت عليه. لا لا، الفيلة اللي جيهان، شكون هادي اللي قال لك راسك انا كيجي معايا الكحل؟ كنت نوريكم واحد التصويره بشعري كحل، جربت وساليت مابقاش كيجي معايا. درت الكحل، درت الاحمر، دوزتو شي 3 ans، ومن مورا الاحمر درت الكحل باش طفيت هذاك الحموريه، وعاد من بعد درت هذا. شاد البساله هادي عبله vintage love، c'est quoi هاد الهضرة؟ C'est quoi هاد الهضرة؟ حشومه. راه كنقرا دابا، je suis en train de lire، كاينين des messages اللي ما كيعجبونيش. مايا s'il te plaît tu peux me répondre. Oui نادين، qu'est-ce qu'il y a؟ حيدي حيدي حيدي، غي كتكوني جالسة انت وبنتك في احترام حتى كتلقاو هادشي. وبدلي بدلي، حشومه ما داروا والو، غير كيبوس. عندك واحد العمق في شي شكل في هاد الافكار. دابا كيكونوا كيعيشوا الحب ومن بعد قال لها va demander en mariage، كنفهمك، ولكن علاش le divorce؟ J'ai rien dit de méchant, je lui ai dit d'arrêter de parler de Holly, c'est juste ton travail qui paye tes voyages. Exactement, merci beaucoup, j'ai eu peur, Ebla. Je suis désolée si j'ai mal compris. Et je te présente mes excuses si j'ai mal compris. هادو يا الناس الوحدة 24 دقيقة هادي. Comment rencontrer un homme quand tu as des enfants؟ عادي. دابا كيسحب لكم العيالات ملي كيطلقوا بالدراري صافي سالات الحياة، ما بقاش غتلقى اللي يهضر معاه ولا اللي يقبل عليها. واش تسطيتوا؟ فيقوا شوية. كاين الرجال تا هما مطلقين بالوليدات وكيقلب باغي هذيك. فراسكم كاينين عزاره. انا راه راجلي الاخراني عزري، تزوجت به عزري عمرو ما ولد. يلاه كاينين الرجال اللي ما عندوش مشكل تكوني فيه تمطلقه وعندك الولاد. كاينين ولاد الناس اللي كيحكم عليك على شخصيتك وعلى قلبك وعلى تعاملك، ماشي حيتاش فيه تمطلقه وعندك الولاد. وعدد منهم تزوجوا بعيالات مطلقين هما عزاره، وتزوجوا بعيالات مطلقين عندهم الدراري. عرفتي كتشوفوا كلشي بواحد السلبية في شكل. Est-ce que ma fille me ressemble comme deux gouttes d'eau؟ الناس اللي كيعرفوها كيشوفوها كيقولوا لها فوتو. انا دابا فيكش الناس كتلوي كنقلب عليها. وا bouquine un peu. ما لا غادي نفوق. Oui نسيمة 1404، فاش نجاوبك؟ C'est quoi ta question؟ والله الا المراة المغربية كتطلق معاه كيبقاو يقولوا لها ناري غتطلقي، ناري ما كاينش اللي غيقبل عليك، ناري ما غتلقايش اللي ناري غتطلقي بالدراري، شكون غيدافك؟ ها جلسي مع الراجل وصبري يا صاحبتي، شكون غيدافك؟ لا كاين. علاش؟ الامل كاين في الحياة، وانا je suis une preuve، وبزاف د العيالات c'est une preuve. وزيدون ماشي ضروري اختي من الراجل، انا نجيك زعما ماشي ضروري تلقايه juste après. تصنطي لعظامك من ديك التجربة الفاشلة اللي عشت من ديك التطليق. ديك الساعة بشوية عليك تكوني تقاديتي ولقيتي الاستقرار ديالك وانتي بوحدك، وليتي عارفه اش باغا وما باغاش، واش باغا ديري بداك الراجل، شنو هما الاهداف ديالك معاه. وديك الساعة راه غادي يجي الراجل المناسب، او قلبي على الراجل المناسب. On continue à penser à notre homme car on est toujours attaché émotionnellement et aussi dépendant d'eux, surtout pour ceux qui ne travaillent pas. Ah oui ma chérie، داكشي علاش اول حاجة المراة المغربية خاصها تنوض تقعد فيها هي ال بغيت نقول لكم لا يوجد اي مخاطبين في هذا الرقم حدايا. انا داويه معاكم وبنتي، بنتي اللي هي adolescente، صاحبي غتشارك معايا تقول لي الخدمة، قالت لي اش كتقولي، علاش كتهضري؟ الخدمة يا العيالات، المراة عندها خدمتها، عندها l'indépendance financière، et l'indépendance financière كتجيب لك العز. كاينه نوها ولا ما كاين؟ ولا ما كاينه؟ بكلشي ليها je n'ai rien à justifier. ما غنقدرش نوريكم البنيته لان عندها حريتها وماشي من حقي نوريها. T'es engagée دابا مايا؟ دابا لا، je suis pas engagée. دابا je suis ديال راسي. اللي بغى يجي مرحبا، قد صيفطوا لي ال CV ديالكم في عبر الخاص. اجي نسولكم واحد القضية. دابا البنات كيصيفطوا لي message كيقولوا لي دابا بلاتي البنات، j'en ai marre نبقى نسمع لكم تقولوا l'éducation ولا culture. ناري بعدا شوفي الحاجة اللي تقدر تسطيني في un lit، الحاجة اللي تقدر تخليني لا يعني نخسر معاك في هاد les vacances، يعني نقدر يوقع مشكل كبير. C'est pas moi، je sais c'est moi. الرملة في les oreilles يستحيل. انت براسك لا غسلت، كاين هذاك le seau كاين في المغرب تغسلي براسك avant demain. تو سمحوا لينا على هاد الموقف العائلي. Alors بلاتي وسمحوا لي voilà. بلاتي تحية من النمسا. بلاتي زربتو ليا. قلت لكم المشكل الكبير اللي وقع لنا دابا c'est que اي حاجة كتبغي تزيدي فيها القدام بحياتك، لا وراه في المغرب ما كيدارش هكاك، لا وحنا العائلة ديالنا ما كنديروش هكاك. اصلا من انتم؟ يعني ملي كتقول لك فاميلتك لا حنا عندنا في العائلة ما كنديروش هكا، اولا منين جبتوا نتوما ديك العادة ودوك التقاليد منين جبتوهم، واين base عندهم من الصحة ديالهم في 2019؟ الو عندك غتباع نوها. الو مع من كتهضري؟ انا طليقي السابق. غير قولي لي توحشتو، قول لي قالت لك maman tu lui manques، هربات. C'était toi au Cabestan l'autre fois? Oui, j'étais au Cabestan la semaine dernière. Oui. شوفي. Ça fait 4 semaines. شنو رأيك في les relations à distance؟ أنا pour moi les relations à distance ça ne marche pas. بالنسبة لي أنا. Salut Miso. مريم merci beaucoup مريم كام. واش مريم كامري؟ Ne me dis pas Myriam Kamri, j'espère que c'est toi. On peut pas ignorer qu'il existe vraiment Maya. On a plein de cas, plein de femmes qui vivent dans la torture Maya. On a des boulots, il y a pas de boulot. Non, il y a des boulots. Je suis désolée, il y a du boulot. انا وريتكم ديك النهار البنت elle fait des biscuits maison، des cookies، elle fait مسمنات، elle fait داكشي صغيور ومتيول، elle fait الرغايف معمرين. وخدمات sur la page Facebook ديالها و sur la page Instagram ديالها ودايره طوينيبيله وكتفرق السلعة. انا دابا انا باغا شي وحده تصاوب لي الخبز، لان السيدة اللي عندي انا مازال ما مسالياش باش تبقى تضيع لي الوقت 6 سوايع في الكوزينة تعجن لي الخبز. باغا شي وحده تصاوب لي الخبز بمزاجي، غتصاوب لي واحد نص كيلو بالزرارع، نص كيلو بالزبيب و noisettes والكركاع، وتصاوب لي نص كيلو simple بلا ملحة. يلا انا بغيت شي وحده تصاوب لي وتليفريني كل سيمانه. يلا بناتي باهم ما موافقينش انهم يبانوا. اولا الباوات ما باغينش، وانا ما باغاش، وهما ما باغينش، وما عندهمش علاش يبانوا في réseaux sociaux. اش قالك باباك؟ ها دوي مع صيفط لي les audios. اوه الي هو دافيد كان خاصني نتعشى معاه نهار الحد وولدو كان عيان. 7 سوايع ونص و 4 سوايع ونص. 7 8 9 10 11 12. C'est toute une journée. Parce qu'en plus, il y a le décalage ديال السوايع. طليقي واش تزوج؟ لا، هذا ما تزوجش. Le troisième تزوج، الاول بابات la grande مازال ما تزوج. عقدته مسكين. يسخى Il est 1h34 chez nous. ما يعطينا الله يخليك البنت اللي كدير المسمن والخبز. ديروا les délices de Casablanca، les délices de Casablanca، وتواصلوا معاها في la page Instagram ديالها، غزاله وتستحق التشجيع. ملي كتقولي ما كايناش الخدمة، مال هادي خدمات، مال العيالات كيصاوبوا الحلاوي ويبيعوهم، مال العيالات كيتفننوا في الفن، وليت كنسميه الفن ديال الحلوة، ويبيعوا و s'accrochent، والشهر تبيع والشهر الجاي تزيد مازال، والسلعه وديري المعقول وتعرفيو نوع les traditions و la culture marocaine طيحات بالمراة. سمحوا لي، لا حنا في العائلة عندنا المراة ما كتطلقش، لا ولكن راه كيدقها، لا حنا عندنا المراة ما كتطلقش، la culture ديالنا c'est pas possible، ما يمكنش. Il est quelle heure؟ Il est 1h35. واش غنقول لكم؟ قلت لكم encore une fois، ما ياتي فين صوبتي شفارك عافاك. ماتريوشكا poupée russe، ديري ماتريوشكا poupée russe في انستغرام وقولي لانجيليكا هي اللي تصاوب لك. كاينين 4 البنات، انجيليكا هي اللي تصاوب لكم. كيقول لك المالديف زوين ولكن ممل. لا، الا ديتي معاك كتيبات لا mais moi j'ai l'habitude de faire les îles، انا كنبغي نطلع دامي كتيب، موسيقى، القص، الرياضة. الله، انا اعشق هذا الملل. شحال هذيك كنت كنمشي مع صاحبي السابق، ودابا انا مع بنتي، وفايته مشيت بوحدي ما كنقدرش. Ça dure 15 jours عاد كندير le remplissage. Exactement. ولا انا كنعرف الناس اللي ما يقدروش على هاد الراحة هادي. كنعرف مثلا انا عندي اختي كتبغي النشاط والمساق وبومبيرا، انا بغيتي تخسري معايا ديني للبلايص بحال هكا. واش نافخه فمك؟ اوهو. Comment être focus sur un objectif؟ كتكتبيها في ورقة وكتحطيها قدام عينيك ملي كتفيقي في الصباح، وكتكتبها وكتلصقيها في la salle de bain، وكتكتبها وكتلصقيها في الكوزينة، باش تبقاي عندك focus على l'objectif ديالك. Et chaque 3-4 heures tu remets tes pendules à l'heure. À chaque 3-4 heures تلقاي راسك بديتي كتبعدي من le focus ديالك. كنعاود نثبت. فلانه زيري، هاش خاصك ديري، اش خاصك ديري. Il faut خاص la discipline. والناس le cerveau كيبغي la discipline، النظام. شي غاداك اللي عايش وما عندوش النظام في حياته عمره ما يشد شي حاجه، شي objectif يوصل ليه، يستحيل. Merci beaucoup, Clogari, vraiment. زعما, je remercie tous les gens qui m'écrivent de beaux messages. Je les lis, même si je les relis pas عليكم, mais je les lis. مايا واش كتنصحيني بروتين ولا كيراتين؟ ما غديري لا هذا لا غديري تيغا كوكو. انا جربته وما ندمتش عليه، لانه مثلا الاخرين كيقردوا ليا les pointes، تيغا كوكو ما قردش ليا les pointes. Les ongles ديالي كنصاوبهم soit في Beaux Ongles ديال عين تاوجدات عند تشوم في كازا، ولا في ماتريوشكا poupée russe كاينه البنت سميتها ماتشا حتى هي اللي كتصوب التويشات. حسنا chérie, je t'ai pas oubliée, je suis aux Maldives. Donc حتى غندخل عاد غنعيط لداك le numéro اللي عطيتيني chérie. وصلتي انتي لوجده؟ شنو هاد تيرا كوكو؟ C'est un soin pour les cheveux كيتخدم soit ب la plaque soit ب steam pod soit un soin normal بالبخار. والله راكم عزاز عليا اقسم بالله. Je pense que je vais pouvoir revenir en Belgique en... بصراحة ما عرفتش، انا دابا عمر ليا ال programme تاني. هاد السويمينه ديالي خليتها خاوية باش نهرب شوية ب la grande. زعما بحال هربت بك. على سلامتك حسنا chérie. Citron 685. Mais des fois, il y a des filles qui se regardent quand ils n'ont pas d'objectif et quand elles n'ont pas réussi professionnellement شي حاجة, quand elles se regardent dans le miroir كتحس براسها فاشلة. ماشي فاشلة، لا كتحس براسها faible. ماشي une fille qui n'a pas réussi sa vie. Non, من حدك واقفة على رجليك وبصحيحتك وبعقلك tu peux toujours réussir بزاف د الحوايج. البنات tant que عندكم صحيحتكم وعقلكم في بلاصتو واقفين على رجيلاتكم وكتعرفوا تهضروا وتحسبوا تقدروا ديروا un projet. ملي كنقول على البنات اللي ما كيكونش عندهم un projet professionnel ولا شي خدمة كيتلاهاو بها، كتكوني prof le mot هذا on l'avait créé، انا اخترعناها انا وياه، ما بين la faiblesse والفشل، يعني فاشلة واش فهمتي، مهدوده على والو، لان ما كاين ما يدار. ملي كيكون عندك ما يدار البنات الله يخليكم كتكوني حاسه بخليط ما بين الفشل والكسل والعيا على والو. حركوا لي المخيخ ديالكم، تحركوا، دبروا على رزقكم، خلطي، ديري شي حاجة spéciale. شوفوا مثلا سبحان الله، احنا par exemple ملي كنت صغيرة كنسمع بان الفاسيات كيعجبوا بالحلوه البلدية ديال اللوز. كاين la nouvelle génération de filles اخترعوا des choses. Regardez les ها يوتيوب، وغير البنات اللي انا باش نصاوب ضفاري باش كنلقى شي وحده كدير هذا ال style هذا، كاينين جوج في كازا في المغرب. يلا نقولها لكم، اقسم بالله درت المغرب كامل كنصاوب فيه، اللي كنرتاح عندهم وكيفهموني في العبار في الرقوقيه في الموديل، جوج خدموا في des choses، في تقنوا القضية، تقنوا القضية. Je suis d'accord avec toi, ce que je veux dire c'est qu'il y a des hommes et les miroirs. Ouais. Voilà قباش ديليس، على قباش ديليس مالا ما خداماش، مالا ما كتعجبش بالحلوه، هي والناس كيتيقوا فيها وزوينه وكدير موديلات زوينين وكتصوب الشكيلات وديما دايرة الليغات وداك الشيء نقي كيشعل. Elle représente très très bien ce qu'elle fait. ها وغزاله وهي خدامه. كنعطيكم des exemples حيين ديال البنات اللي كانوا في une période de leur vie بقاو كيشوفوا soit كيكون عندهم شي خدمة. بنتي حليتي باب ديال la salle de bain ما سديتيش، اش غيوقع؟ Premièrement ديري la clim و la salle de bain خصكم تعرفوا محلولة على واحد la terrasse فيها la piscine وال jacuzzi. محلوله، c'est-à-dire ملي كتجلسي في الطواليت يعني منك ال piscine، ولكن ما كاينش اللي كيشوف، impossible، داكشي مغطي مضر، وباش ما تدخلش لينا شني ولا ما يدخلش لينا شي lézard. كنحماق على غرناطة هويدا، j'adore غرناطة، كتسطيني غرناطة. Mes filles وحده عندها bientôt 15، وحده عندها bientôt 7. Quand ma fille aura son bac, je lui offrirai quoi comme cadeau؟ والعيلة نسولوها، ما عرفتش نقول لكم شي قضية. انا بغيت، انا déjà دايرة لها واحد غادي تطفاو ليا les je pense قادر. بنت elle m'a dit que quand tu auras ton bac, tu aimerais quoi comme cadeau؟ كتشربي Perrier ورا قرا. Eau naturelle mineral water. ولكن gazeuse. Sparkly one. Je sais pas. Et à part l'esthétique et la cuisine, on fait quoi؟ Bah, faites des affaires. بيعوا المكياج، بيعوا الشراوات، بيعوا الجلالب، بيعوا الصنادل. عطا الله ما يدار. T'es dans notre robot, tu peux les montrer de près. Ah. Voilà. هبات الله، كيفاش تقصحي قلبك يا حبيبه؟ كتبقاي شوفي ان شاء الله الزمن غيتكلف لك بهذا الموضوع، الزمن غيتهلا فيك في هذه القضية هذه، غتبقاي تاكلي العصا، تنوضي وتقالي حتى تقصاحي تتقادي. Le prix ديال Terra نكذب عليكم، en plus انا صوبت غير هاد la partie القداميه parce que ما كنبغيش نصاوب شعري كله باش ما يتنخنخش وما يهبطش. اش غنقول لكم، نسيت، يمكن شي صوباتو ليا بشي 800 درهم ولا شي حاجة، والله ما عقلت، ما عقلتش. Comment évacuer le stress؟ البنات، vous n'avez pas le choix pour évacuer le stress que de faire du sport. وبغيتي تكوني غير مزيانه، بغيتي تكوني غير مزيانه اجماليا، خاصكم ديروا على الاقل نص ساعة د الرياضة في النهار. انا كيجوني des périodes كنعكز، ماشي كنعكز، ما كيقدنيش الوقت. Mais دابا ثاني انا وبنتي ان شاء الله غدا غنفيقوا، on va faire du sport. نهار الخميس كاين، من الخميس حتى الخميس، الجمعة، السبت، الحد، الاثنين اليوغا. غنديرو cours de yoga في الصباح، ومن بعد نمشيو نكملوها بشوية ديال الجري، نمشيو نفطروا ونكملوا les activités ديالنا. شنو هادوك les Smarties؟ اري اختي سير. علاش عمرك صبغتي شعرك بالكحل غيجيك واعر؟ كان ابوك صالح صبغتو شحال هادي بالكحل وسالينا داك الموضوع، كنجيب بيراطه. On mange des M&M's. داكشي ما خصوش يتكون. راه الشغل ديال الدار رياضة. Et encore. كتقولوا combien coûte؟ حسن سالي نقول لكم شحال كيتقام هادشي كامل. C'est pas grave، حفينا ça c'est rien. فين هو مول البندير؟ Normalement عرفتي normalement مع عمك غنسافر هاد التسافيره à part مع بنتي، كان غيجي معايا فاطمة التاويل وجاتو الخدمة le 9. ناري كلير 33 24 33 après une césarienne، régime الحبيبة، ماشي régime c'est-à-dire équilibre alimentaire، sinon الكرش غادي تخرج وما غترجعش بحالها حتى جيان شو مال ديال حبيبه. نونوش ملي غتشدي الباك tu veux quoi؟ هي اصلا كتهضر هاد الباك مشري لها cadeau كتدخل شي راس. بغيتي تشري un cadeau؟ عرفتي سمعك كتقولي محروم من الكادوات. زعما لا parce que دابا في المغرب ملي كينجح ولدك في الباك ولا بنتك في الباك كتشري ليه شي حاجة de valeur. شريتها انا. سناء جنة. Le nom des poissons que j'ai partagé, هذاك سميتها الراية، c'est la raie. وكانوا des petits des requins à côté. Elle veut une voiture، ولكن انا كنقول دابا واخا يكونوا les moyens باش نشري لها طوموبيل، نفضل شرا راسك. لا نفضل تخدمي عليها وتشريها باللذه ديال l'effort. قلتي يا cadeau. انا كنفضل نعطيها واحد تمشي تسافر به واحد 3 شهور فشي قنت، تمشي لبيرو، تمشي لأوشوايا. عرفتي qu'est-ce que j'ai envie؟ Qu'est-ce que j'ai envie que tu découvres le monde de cette manière-là, de découvrir d'autres cultures, d'autres personnes, d'autres continents. Les Maldives, c'est sans visa à Anas. بنتي عندها bientôt 15 ans. تمشي لسلا، شنو تمشي دير في سلا؟ انا كازا ما بغيتهاش تبقى فيها. انا نمشي سلا، شي واحد شاد بيك ولا شي وحده شاده فينا. انا مزوجه بواحد مدلخ وعييت وانا عايشه في غربه، ومرة حاولت ننتحر. J'ai une amie qui vient de rentrer du Pérou, c'est magnifique. سمعتي؟ Tu vas aller au Pérou. نشري لها طوموبيل تبقى جالسة كدور ليا بها هنا. انا ما بغيتش بناتي يبقاو كيدوروا وعباد الله. Je veux que mes filles partent découvrir le monde. Bah oui, le permis je lui offre pas, c'est évident qu'elle va faire son permis. هذاك مسؤوليتي انني دير permis. Permis c'est بحال tu offres la liberté à ton enfant. Après moi je كيف قلت لكم. Salut سميرة بالحاجي، اختي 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 اختي، شخبارك؟ كي دايرين البنات؟ Ton mari oui تسافر بوحدها 18 خصها تسافر بوحدها. انا دابا وبغيت نبدا ندخلها نقيدها في هذوك les سميتهم les clubs de vacances en France، Côte d'Azur، مخيمات، ولكن داكشي زويون. Oui بصراحة هاد العام الجاي خصك ديريها. Les études à l'étranger هي احسن cadeau دير لولادك، ça c'est évident، اكيد واكيد جدا. Les colonies de vacances exactement. نابلوس oui je reçois tes messages. Fais-leur une liste de pays à visiter comme ce que j'ai fait à chaque année. Elle découvre 1, 2, 3, c'est magnifique. Ouais. تكوني معايا لبنى ونديرو هاد la liste.